تبهيل على الكويتي الموجود عند الجامعة البيبي، بس باع التنسيق مالته والدمج مالته. تنسيق شنو عندي هنا؟ النيلي بالابيض مطعم بمن؟ بال gold، بالذهبي. يعني هالبدله البناتيه تخيليها على بنتك، على اميرتك، على المحبوبة مالتك، ايش تطلع؟ والعمر من عمر سنة لحد عمر 16 سنه. هذا الكويتي حراويج اصغر قياس اللي هو هذا جماله، بس باعي جماله، قطعه تجنن. واكبر قياس اللي هو عمر جيد؟ 16 سنه. يعني قطعه عالميه. بس باعي design مالتها، طبعا يجيها bond وهالترتيب وهالنزاكه. جايب لك اتوقع اقوى موديل بالقرقيعان اللي هو هذا، بس باعي جماله، يعني شو احكي عنه ما اعرف. ال design مالته والشغل مالته والترتيب مالته، القطعة full ومكفول. ونبدي باول اصغر قياس، هذا اكبر قياس، بس باعي لي، هذا اكبر قياس اللي هو عمر 18 سنه، وموجود عمر السنه، هذا 18 سنه. طبعا يجيها bond، خامة كويتيه. هذا شنو؟ اكبر قياس. تعال راويج اصغر قياس اللي هو عمر سنه، بس باعي الجمال، اللي هو عمر سنه، بهال design، بهالترتيب، هالشغل، جماله واحد على واحد. الكويتي، الشغل الكويتي، قرقيعان وقرقيعان، قرقيعان وقرقيعان، قرقيعان مختلف من الجامعه. بس باعي كيسيه و bond وشنو هنا وحزام، والخامه ما احكي عنها، خامة كويتيه 100%. ونبدي اللي عمر سنه، بهال design، بهالترتيب، هالشغل. بس باعيها من ورا، باعي من ورا شنو الفيكه الموجودة بيها. هذا العمر سنه. وتعال راويش اللي عمر 18 سنه. هذا 18 سنه، يلبس عمر 18 سنه، كيسيه وشنو عندك؟ وطاقيه و bond، والظهر مالتها بهالجمال، وسعرها كلش بسيط.